انا هربت. وكيفاش دخلت المغرب؟ رحت لتونس. ومن تونس طلعت العنابه، جاب لي خويا الدراهم، جاب لي 4000 اورو العنابه. من عنابه طلعت لتونس، من تونس حكمت ال vol من قرطاج لكازابلانكا. كي لحقت لكازابلانكا خويا قعدت تمرمدت هنا 6 شهور، ما نكذبش عليك. وبعد لقيت رجال، لقيت جزائريين وهذاك، بعد تحطيت في امر الواقع، درت لجوء انساني، ما لقيت بها لوين. طلبت اللجوء، عطاوك وثيقة تاع طلب اللجوء لما طلبت اللجوء؟ إيه؟ عطاوني وثيقة تاع لجوء انساني ب6 شهور، ودوك نعاودها بعامين ومن بعد نهز ال résidence تاعي. واش اني نطلع نهضر. يعني قبلوا لك الطلب؟ قبلوا لي، شافوا الفيديوهات وزاد اللي زاد partagea الفيديو، partagea مراد طهاري واسعد شرعي، كي هما اللي طلعوا الفيديو حتى لسيسكا. بعد عيطوا لي تاع الدار، قالوا لي غير c'est pas la peine تجي، ولاو جاو هدوا بابا وهدوا ما نحاو لهم ال passeport. راني عندي العائلة تاعك تسمى. للعائله، راحوا لي للعائلة خويا، جاو تاع ال DRE، تاع ال service تاع ال DRE، تاع المخابرات، تاع 600، هذوك هما اللي راح. على جال الفيديو صورت la chaîne. على جال الفيديو، والله يا خويا ما partagé تو بالعاني، غير جيت ن partager les amis غلطت عقبتو في ال public. فيديو الناس مدايره la chaîne في Parc Mall على جال بيدون تاع الزيت تاع 5 لترات، وشنو هي la chaîne فيها 2 كيلومتر. إيه، على بالي الفيديو اللي راك تهضر عليه راه شايفو عليه هذا. يعطيك الصح. هذه هي، هذا النظام الديكتاتوري خرج علينا خويا، حرمنا من Alger. احنا الجزائر عزيزه علينا، والله غير حرموني من الجزائر هذا النظام الديكتاتوري، واني نطلع ونهضر. وفي المغرب راك تخدم، عندك الوثائق تسمى، تقدر تخدم، تقدر تمشي normal. خويا مانك هذيك الورقة تاع اللجوء الانساني اني نخدم بها، راني نخدم بها عند واحد. اخويا ما نكذبش عليك، بك réglo نخدم بها. ورقة اللجوء عطاتها لي الامم المتحده. فهمت، هي اللي تبناتني. وخويا لقيت مغاربة هزوني هنا، نهضر لك la vérité، مغاربة. انا كنت كي جيت هنا للمغرب كنت حاط عقليه، كنت حاط العقلية كيما قراونا النظام الديكتاتوري ان العدو هو المغرب. بصح تشوف المعاملة تاع الشعب المغربي وتشوف الكرم، تشوف كيف يعني هزوني خويا، يعني كثر خيرهم الواحد اخي، شهادة لله والله la vérité والله. عندي تقريبا اسبوعيا عشرات الشهادات، جزائريين يخدموا في les centres d'appel هذوك، يخدموا في الاخر، يعاملون احسن معاملة يعني في المغرب. والله غير الحمد لله، والله غير المغاربة الله يعمرها دار، هما اللي رفدوني. و plusieurs fois نحب نطلع معاك هكذا نحكي لك وهذاك، واليوم كي كتبتها كتب المكتوبة كرفتها عليا. تاعك يا خويا، والله غير ربي معاك، يعني يزيد الصعيبه اللي كيروحوا لك العائله، الوالد والوالده. والله غير يروح، والله غير راحوا لما نحاولها ال passeport هي وبابا، كي تاكدوا باللي درت لجوء انساني جاو تاع la sécurité هذوك ضغطوا على بابا، قالوا له ما لقاو وين يروح، يروح للمروك. كيفاه يدير لجوء انساني في المروك؟ اهضروا معاه في التليفون، قولوا لو كان تسمى لو كان فرنسا normal، علاش المروك؟ ايه المغرب خي حنا مدايرين لهم حجره في الصباط. انا كي جيت المغرب لقيت المغرب حاجة اخرى. مشيت كتب لي ربي شهر رمضان صمتو في العيون، كنت تشوف مدينة العيون هذه، تشوف الطريق l'autoroute من مراكش لاكادير، اقسم بالله غير تقعد بلا راس، تشوف الطريق كيفاه مخدومة، les jardins في العيون، يعني تحس باللي الصحراء مغربية، يعني ما فيهاش الناس اللي خادمين بلادهم، ماهيش كيما حنا تحدى تندوف ولا حاسم. ما طاحوش عليك. قلت لك ماهيش كيما حنا تحدى، ما كانش والله غير العافية والعفو. كنت انا ثاني نهار رحت هكذا كنت حاط هذوك، قلت نلقى، بصح تشوف غير ال drapeau تاع المملكة الشريفة يرفرف، ما كان والو. رحت حتى لقيتها العيون مضيفه المدينه. خويا un autre monde، بعيدة بزاف، بعيدة على الجزائر كل البعد، بعيدة على الصحراء تاعنا كل البعد. يعني تشوف الطريق كيفاه مخدومة، les jardins، les salles musculation دايرينهم في ال public برا، والله العيون والله غير برا les salles musculation دير، يعني ثقافة عندهم، ال TGV عندهم، البوراق، خادمين بلادهم، la vérité اخي الواحد شهادة لله. المغرب خادم بلاده خويا. ودير في بالك باللي 1000 درهم مغربيه، 100,000 مغربيه، 1000 درهم دير 2,500,000 دراهمنا، يعني 10,000 درهم مليون مغربي دير 25 مليون المعيشة جزائريه. بالراتب اللي تديه قاعد تعيش مليح، يعني تقدر شوف تشري. Salaire de base تاعهم هنا، salaire de base تاعهم خويا شوقي العزيز، salaire de base تاعهم يبدا من 350 اورو. احنا في الجزائر المخير يسلك 150 اورو، المخير يسلك 3 ملايين ونص. وهنا القدرة الشرائية تاع المواطن تشري. هما عندهم ال coût pascal تاع 200 درهم، عندهم الورقة الكبيرة هي 200 درهم، 20,000. 20,000 تعمر لك الفريجيدير سمانه خويا. كيما هما الحوت وهذو الحليب وهذو باطل يطايشوا، يعني l'alimentation رخيصة بزاف. يعني معول تستقر دركا مرتاح، يعني لقيت رايح راحتك في رايح نستقر خويا، والله راح نستقر، راح نشوف مراة نتزوج هنا، نكمل حياتي هنا. الله غالب، قالت لي ما مسكينه نهضر معاه بالواتساب، وراني مداير واتساب تاع فرنسا. ونزيد نعطيك واحد المعلومة خويا شوقي، كي كنت في رمضان في مدينة العيون كنت مداير puce Orange، عندهم هما puce Orange و puce inwi، شريحه. اللي في العيون داير ايه. دخلوا عليا بال numéro 213 تاعنا وهدوني انا وياسين دياز وطبيب المجانين، واحد القبيلي وعايش هنا في كازابلانكا. قالوا لي نحيوك. رحت انا بوزيت عند الدرك الملكي وشريت puce inwi، درتها abonnement. قالوا لي خلاص، قالوا لي راك تحت المراقبة تاعنا، قالوا لي يعني ما تخافش. وليت هددوك باللي يوصلوك في المغرب. هدوني. على أساس. قالوا لي ندزوا لك تاع بوليزاريو يقتلوك، انت خاين وانت له رحت للمروك. وبالسبانه ما خلاو ما طيحوا لي في ما شبعوا فيا سبان. اخويا ربي ربي. عرايه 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 عرايه، النظام تاع يا عراية. وصاري الباطل. والبارح accrochage في الحراش، عندي صحابي انا نعيط لهم منا، والله غير قال لك في قصر البخاري في المراديه غير رصاص. انت كي تشوف من 2019 ل 2024 قاتلين 18 جنرال، راه يصير على الاجنحة في البلاد. البلاد هذيك مش تبشر بالخير. والضربه القاضية اللي زاد جاتهم وين يا خويا شوقي؟ كي فرنسا استعرفت بالصحراء المغربيه، هذه دارت لهم ضجه كبيرة للنظام الارهابي. وانت باش الناس تفهم برك خونا، كي يقول العيون، parce que الناس على بالك ما يعرفوش في الجزائر، ما يعرفوش حتى واش هو العيون. هي راهي اللي اعترفت بها فرنسا اليوم في الصحراء المغربيه. قالنا العيون هو اللي كان يحكي لكم في الواقع مدينة شوف نظيفة العبد وراه ما الضعيف فيهاش هذا اللي راهو البوليساريو، توالك. راه فيها مغاربه. العبد الضعيف هذا اللي راهو توالك، كي ماتت لي 3 اشهر الاولى تاعي تاع جواز السفر، حدرت لي القرقرات باش نطبع جواز السفر تاعي. احنا عندنا حق الاقامة 3 mois في لازم تخرج وتعاود تدخل. قالوا لي روح لتونس، عيطت انا، قالوا لي روح اطبع في تونس. عيطت انا، درت اتصالات منا في الجزائر، في سطيف عندنا واحد من la famille تاعنا واصل شوي، قال لي attention تروح، قال لي attention تروح لتونس. قال لي خرجوا لك ال signal في المطار تاع قرطاج، وخرجوا لي ال signal، زادوا على بالك ال signal. ما شفتوش صرا لو كان صرات لك كيما بو حفص هذاك، على بالك هبطوه من تونس داروا فيه المنكر. يعطيك الصحة، وتوانسة يمدوني انا يبريزونتيوني. في نهارك في نهارك. وليت ما حبيتش، وليت كي طبعت في القرقرات وليت طلعت انا للرباط، دومونديت لجوء انساني، قلت لهم هاي قصتي وهاي قصتي. دخلوني لقسم المخابرات، لقاوني باللي كنت سائق موزع ادوية على مستوى الشرق، يعني جبدوا لي المعلومات الرسميه، ولقوني ما عندي سوابق عدليه، ماني داخل الحبس. ما قالوا لي اك في بلادك، مرحبا بك، اك في بلادك الثانيه، وعطوني ورقة اللجوء، والحمد لله، الله الحمد لله. اخويا الحمد لله اللي سترك ربي ويعطيك ربي الصحة. بصح الواحد واش يدعي ربي ان شاء الله يجيو ناس يسقموا لنا البلاد برك خويا. البلاد مش تبشر بخير خويا شوقي، هذا ما نقول لك. لا. و ça fait لا. plaisir. القادم اسوء، يعني لو كان تكمل هكا القادم اسوء لو كان تكمل والله يا الأمور. خويا غير ربي يجيب الخير ربي وخلاص يحفظك و ça fait خويا، plaisir وروح خويا. معنا ساعة ساعة طلع علينا، مرحبا. راني دوك خويا، ندير لك abonné خويا، عقل راك في عليا دارك برك. هنايا ال compte خويا، تاعي مرحبا. le pirate، ال compte تاعي le pirate، من تطلع نجي عندك خويا. راني نشفع اي عليك، معلومة مرحبا بخويا اي في معلومة وقت. نسمع بها على النظام الديكتاتوري نبلغك خويا. ça fait plaisir كي طلعت معك، مرحبا ليا بك شرف خويا، كبير خويا. شكرا على الشهادة تاعك، الشرف ليا ربي خويا. يحفظك الله خويا، يهنيك. ça fait plaisir، يحفظك، صح. ربي يهنيك وربي يستر لك تعيش. الوالد والوالدة ان شاء الله، ربي يحفظك. امين خويا، ربي يحفظك، تصبحوا على خير خويا شوقي. شكرا شكرا خويا.